الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. سبحان الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. ما شاء الله. سبحان الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية ما شاء الله. سبحان الله. وتلك هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان سبحان الله. ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له
والذي قدر فهدى والذي